هاي يا جماعة، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا مبسوطين ان شاء الله وسعداء وانتم بتشوفوا الفيديو ده ان شاء الله. عمركم سألتوا نفسكم ليه ممكن شركة او مطعم او كافيه او اي مكان بيقدم اي منتج تدفع ملايين للمراجعين، او اللي بيعملوا ريفيو عموما او ريفيورز يعني، حتى لو كان شركة ليها اسمها او مكان ليه اسمه، ليه برضك بتستعين بالريفيورز علشان خاطر الدعاية؟ حتى لو كان مكان ليه اسمه او اي حاجة. عمركم سألتوا نفسكم برضو ليه كل حتى وانتوا معكوش فلوس، او حتى وانتوا مقتصدين، او حتى وانتوا مكتفيين بحاجة معينة عندكم مش محتاجين تاني، مرة واحدة تحولوا لكائن استهلاكي كل ما اشوف فيديو يبقى هموتوا وتشتروا؟ رغم عوامل كتير زي مثلا قلة المال مثلا، زي الاكتفاء ان انتوا عايزين توفروا مثلا فمكتفيين بالحاجة دي، او مثلا زي اي حاجة تانية. ماشي. تحس دايما اما تتفرجوا على الريفيو ايا كان اكله بقى منتج اي حاجه، تحسوا انتوا هتموتوا تشتروا، او هتموتوا تروحوا تاكلوا، او هتموتوا تروحوا تجربوا. ماشي. حتى لو مش عايزين يعني، او عملتوها قبل كده، بس بعد ما تشوفوا الفيديو ده بتحسوا احساس تاني خالص ان انتوا عايزين ايه، تقدموا على الحاجه دي. ماشي. الفيديو ده بمناسبة شركة اوبو اللي هي عاملة اوبو رينو 30 برو، او اوبو رينو 30 العادي اللي هو لسه اصلا ما نزلش مصر. بيقولوا فيه كلام ان هو يعدي 25,000 يعني، ممكن يبقى 27 او اي حاجة تانية. ماشي. ممكن تقولي لي شركة زي اوبو بتدفع للريفيورز عشان يعملوا اعلانات زي كده؟ ماشي. وليه رغم ان احنا مش محتاجين اول ما نشوف الريفيو نجري نبقى عايزين نشتري، سواء بقى اكله او عايزين ناكل او عايزين نشوف المكان او عايزين نروح، حتى لو احنا مش محتاجين او حتى لو احنا ده مش جونا احنا بنبقى عايزين نروح؟ لان الريفيو او الشركه من خلال الريفيورز دول بيلعبوا على كذا حاجه. اول حاجه هي لعبة المصداقية الوهمية. يقول لك كلام زي عشان ما يضحكش عليك، انا زي اخوك بقول لك بأمانة او بصراحة، او انا كنت متردد اشتري او اروح المكان ده، بس بعد ما عرفت ان هو احسن حاجة في الدنيا. عشان يفهمك يعني ان هو يا حرام كان عنده نفس شكوكك، لكنه جرب وانت مش ناوي تجرب يعني، ولا ايه؟ يمكن يعجبك زي ما عجبني. او مثلا الشيء ده شبه متكامل، او الشيء ده من غير عيوب لا تذكر يعني. مثلا لكن هو، او مثلا اي حاجه، اي بقى كلام تاني، لكن هو في الحقيقه متدرب وقايل السكريبت كويس وحافظه كمان. اي حاجه بقى تفهمك ان هو مش قابض، لكن في الحقيقه هو قابض. ماشي. تاني حاجه بقى اسلوب العيوب الغير عيوب، او الاسلوب العيوب اللي مش عيوب، اللي هو مثلا يقول لك ايه، الموبايل دوت او التيشيرت دوت اوحش حاجه فيه ان هو جايب لونين مثلا، الاخضر والزبرتقاني. ممكن يكونش انت بتحب الزبرتقاني ده، ممكن مثلا ما تكونش تحب مثلا ايه البرقوق المزعتر، فده ما فيش غير البرقوق المزعتر ومثلا خوخ مكشكش اي حاجه بقى. ماشي. او مثلا ايه، الموبايل ده جايب سماعات مونو مش ستيريو، فبالتالي سماعات الستيريو صوتها عالي جدا زي المونو بالظبط، بس ده مونو مش ستيريو يعني. او مثلا جايب كاميرا مثلا بتصور كذا مش بتصور كذا، قال يعني انت مهتم بالحاجات دي. ماشي. او مثلا التيشيرت ده مثلا قماشته حلوه وطريه وبتاع ومش عارفه ايه، بس مشكلته ان هو مثلا بيتبل بسرعه لو جبت عليه ميه، اي بقى عيب ملوش اي 30 لازمه خلاص، عشان يفهمك يعني ان هو قد ايه صادق، وان ده هو ما بيكدبش وكده. تالت حاجة بقى هي الضغط النفسي والإلحاح الغير مباشر، زي الحق اشتري العرض ده قبل نفاذ الكمية محطوطة والله، والعرض سايل لحد بعد بكرة الساعة 2 بالليل مثلا أو أي حاجة. أو زي دلوقتي اشتري في عيد الحب وخد عليه مش عارفة جراب هدية، أو أي حاجة. دلوقتي عيد الحب قرب على فكرة، فاشتري مثلا الموبايل ده وتاخد عليه جراب مش عارفة هدية. ماشي. هتحسسك ان انت مزنوق ولازم تشتري وبتاع. ده نوع من انواع، ده نوع اسمه سكرتي، اسمه سكريستي، سكريستي، اسمه سكريستي افكت. ده بيخليك تحس ان حاجه هتفوتك، تشعر بالخوف ان انت ايه، اللي هو fear of missing out يعني، الشوبينج اللي انت خلاص يعني يا حرام مش لو ما لحقتش هتضيع عليك فرصه كبيره جدا ومش عارفه ايه. رابع حاجه هي خدت تجربه مزيفه، يقول لك انا جربته لمده اسبوع كامل مشي معايا مش عارفه كذا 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 كذا، لكن في الحقيقه هو ولا جربه يوم كامل ولا اسبوع كامل ولا اي حاجه، ممكن يجربه ساعتين او مبعوت له سكريبت وهو حافظه كويس. ماشي. ويقول لك ده افضل منتج جربته من فتره طويله ومش عارف ايه، ولا جربه ولا اي شيء. خامس حاجة تقريبا وهي التقييمات او الحشود على انه كويس وانه ممتاز، وتلاقي تعليقات كلها بتقولك ايه، انا جربت يا جماعة المنتج ده، انا رحت المكان ده، انا اكلت عند ده، انا اتعاملت مع الشخص ده بجد احسن تعامل في حياتي، ومشفتش حد يا حرام جميل كده بالشكل ده ومش عارفه ايه. هو ولا جرب ولا حاجة. ممكن الناس دول يا اما حاجتين، يا اما مدفوع لهم فلوس وده الاغلب 90%، يا اما 10% اتضحك عليهم بسبب نفس الاعلان اللي اتضحك عليك بيه. ماشي. علشان طبعا اغلبنا بيشتري لما بيلاقي حد اشترى، او اغلبنا بيروح في الحته قبل ما يلاقي زي ما لقى حد يعني، كلنا بنحب نقلد بعضنا. مثلا انت لقيت حد اشترى حاجه فتروح تشتريها زيه، ماشي، حتى من غير ما تساله مثلا، او مجرد ان انت تحس ان انت مش قليل يعني. ماشي. وممكن المقارنه تخليك تاخد قرار سريع بدون تفكير، وده بيخليك تندم بعدين.
طب نعمل ايه علشان نتغلب الخدع التسويقية؟ ماشي، او تعمل ايه لو عايز تشتري بجد وعايز تعرف جودة المنتج؟ اول حاجة تسأل حد قريب ميك او حد قدامك، يعني جار، ان شاء الله حتى واحد ماشي في الشارع معاه نفس المنتج او كل في نفس المكان. تخش مثلا مطعم عايز تاكل فيه، تخش مطعم او سنة حد خارج تقول له ايه رأيك في التجربة، ايه رأيك في الكذا. واحد معاه تليفون نفس التليفون اللي انت عايز فيه، تجري وراه وتقول له قول لي لو سمحت التليفون ده عامل معاك كذا كذا، وتسأله على تفاصيل على قد ما تقدر. ماشي، ما صدقش اي ريفيو يتقالك بسهولة. ماشي، وتسأل نفسك هل انا فعلا محتاجة الحاجة دي، او انا عايزة الحاجة دي، ولا انا عايزة اجيبها. يعني انا محتاجة فعلا الحاجة دي، والحاجة دي هتسد عندي احتياج انا محتاجاه فعلا، ولا انا بس مجرد عايزة اجيبها وخلاص، مجرد شهوة او نشوة هتروح مع الوقت. ماشي، واسأل حتى على الجروبات في الفيسبوك. ماشي، واللي يقول لك مثلا اصل ده حلو قوي قول له ليه. ماشي، بعيد بقى عن الناس المدفوعة والكلام ده، يقول لك مثلا ممكن تكون اي ناس مدفوعة برضه في جروبات الفيسبوك عادي، بتعمل اكونتس فيك وكذا وعادي. تسأله قول له ليه المنتج ده حلو، لحد قال لك وحش زي زفت قول له ليه، حاول تاخد منه تفاصيل على قد ما تقدر. وكده ابقى خلصت الفيديو، واتمنى اشوفكم تاني، وان شاء الله هتشوفوني تاني، ومع الف سلامه.